بلاش وما تقطعش يعني. أنا لست راضيا، أنا لست راضيا عما فعلته بنفسي وعما فعلته بي الكتب والبلاد والعباد والأيام. لست راضيا عن كل ما وقعت عليه ووقعت عليه ووقع بي، وحتى على هذا الطباق اللغوي التافه وهذه الصياغة الركيكة. لست راضيا عمن سيقرأني بحب أو باستهزاء. لست راضيا عما سأفعله وأكتبه وكتب لي. لست راضيا عن رضاي وغضبي وسكوتي. من قال إن السكوت علامة الرضا؟ وما علامة الغضب؟ لعله السكوت أو الرضا. في كل الأحوال أنا لست راضيا. ليت الله كان يوما مع دواليبي المنفسة، وليت النبي دعا لي مع البررة والصالحين واصطفاني مع ستة من جيراني. وليت هذا الباب يسعني أنا والجمل والجراب والمزود والأبواب. ليت هذا الباب موجود. ليت رأسي سقط سهوا في بلاد بعيدة كي يعثر عليه أحد سواي فيربكه بواجب التغسيل والحلاقة والتفكير والسمع والبصر والصلع والشقيقة كل يوم. ليت عيش الدايا عادتني من حيث أتيت أتغذى من حبل مشيمة دون نظرات ونقود وأقلام ومعلمين وعناء. هل حقا أني ولدت دون أسنان ومحبين وكارهين، دون جواز سفر وحرقة في المعدة وزوجة وموبايل؟ طفى اللابتوب. أنا لست راضيا عما فعلته بنفسي وعما فعلته بي الكتب والبلاد والعباد والأيام. لست راضيا عن كل ما وقعت عليه ووقعت عليه ووقع بي، وحتى على هذا الطباق اللغوي. أنا لست راضيا عما فعلته بنفسي وعما فعلته بي الكتب والبلاد والعباد والأيام. لست راضيا عن كل ما وقعت عليه ووقعت عليه ووقع بي، وحتى على هذا الطباق اللغوي التافه وهذه الصياغة الركيكة. لست راضيا عمن سيقرأني بحب أو باستهزاء. لست راضيا عما سأفعله وأكتبه وكتب لي. لست راضيا عن رضاي وغضبي وسكوتي. من قال إن السكوت علامة الرضا؟ وما علامة الغضب؟ لعله السكوت أو الرضا. في كل الأحوال أنا لست راضيا. ليت الله كان يوما مع دواليبي المنفسة، وليت النبي دعا لي مع البررة والصالحين واصطفاني مع ستة من جيراني. وليت هذا الباب يسعني أنا والجمل والجراب والمزود والأبواب. ليت هذا الباب موجود. ليت رأسي سقط سهوا في بلاد بعيدة كي يعثر عليه أحد سواه فيربكه بواجب التغسيل والحلاقة والتفكير والسمع والبصر والصلع والشقيقة كل يوم. ليت عيش الدايا عادتني من حيث أتيت أتغذى من حبل مشيمة دون نظرات ونقود وأقلام ومعلمين وعناء. هل حقا أني ولدت دون أسنان ومحبين وكارهين، دون جواز سفر وحرقة في المعدة وزوجة وموبايل، دون مفاتيح وأصدقاء ورغبة في النسيان أو التذكر؟ ليتني ظللت كما ولدت، أغضب وأضحك لأتفه الأسباب وأتبول متى وأينما شئت. ليتني ولدت. من قال أني ولدت؟ لعلني حقا ولدت وفي فمي لسان من غضب وفي فمي ملعقة من صديد اللغة والتعب. ليتني حقا ولدت مثل حيوان غير أليف وغير حافظ ومحتفل بيوم ميلاده. ما زلت أسمع قلب أمي وأنفاس أبي تتنفسها أنفاسي، وأنا أتحسس ذيلي الأعوج راكضا ومسابقا ملايين الزملاء من الحيوانات المنوية المرهقة نحو منصة تتويج اسمها البويضة. ما أسخف أن يركض واحد لأجل بويضة. لطمتني عيش الداية على مؤخرة الطرية لأني كنت أغش في السباق، وهددت بإعادتي إلى خط الانطلاق
ولكن أمي رضيت بي وبالنتائج المزورة مثل كل الشعوب، رضيت بي نحيلا. أبو حميد كاست مي بس شوي. إيه، رضيت بي نحيلا وأسمر وأرعن وضعيف النظر مثل أبي، ما أفقر طموح أمي وما أحرز موقفها أمام أمهات كتب التاريخ. سوري. أنا لست راضيا عن رضا أمي وعن أداء أبي في تلك الليلة قبل 9 مارس 66. أنا لست مسؤولا عن الضحكات ولا جنة وزجاجات ولا أدخن والأدوية التي أخلفها ورائي. أنا لست راض عن رضائي. أنا راض بكل العقوبات التي سلطت ضدي نتيجة غشي وتسرعي، أنا وأمي وأبي. حكيم عفوا رزق الله رزوق، هيك شخصية مسرحي. ايه رزق الله، كنت راح أقول حكيم. باي. رزق الله. ها، هي على فكرة كانت هي الكتابة الأولى، كان أجمل كثير. تعرف انه هذه القصيدة نقلتها كثير مواقع إلكترونية، يعني فاكتور.